هنا تبان لك هكذا، شوف ترى ولا plat، الدنيا هانيه، الدنيا خضراء. روح تشوف من هناك هم البيادات. السلام عليكم يا والله معكم. كي يشوفك الله تياباك باللي نضحك. لا يعني اليوم فيديو جديدة راح نجربوا the best، نجربوها وين؟ نجربوها في spot idéal تاعها، spot freeride. عقلية rampage طالع اللاتي هكذاك la pente وال cassant. ثم هنا تبان صح باللي هنا ولي تشوف عندي هنا، هنايا تعطينا ال verdict تاعها صح باللي est-ce que تاع freeride ولا ماهيش تاع freeride. دوك كي نخلصو نعطيك الرسمية اللاتي ان شاء الله. نديرو l'ascension، نطلعو دوكا دوكا حتى نلحقو الفوق. وشوفوا زعيد déjà. ها شوف انت اطلع وين تشوف روحك خلاص هبط. انا راح نبدا من الفوق خلاص، كاين ال départ ذاك فوق شوية واعر، خاطر ماكش لا démarrيتي ما تبقاش تفريني في النص، لازم تكملوا. دوك نلحقوا الفوق ونشوف لاش تروك تقدر ما شاتش. ايوا من الفوق ابدا، عندك مزيان مزيان. واحد la pente نهضر معاك نفوي روحك يا جدك. لازم هنا مع la crête مع الايد. دز الكوتش. هنا والله ما تقدر تطلع يا جدك. من راحة زيد توقف ال pente. والارض تزلق. زيد الفانس ما تكروشيش. استراحوا شوي. هذه la partie، هذه la partie هنا منه وطلع يومي درتها. ماكش ال vélo كان ما يسمعش. وكل يسمع. ها؟ وكل يسمع. جبنا لها ال vélo تاعها. والله ما قدرت نطلع. شكم البيالات. الربطه. تجي طلعة وحدها هاي رايدة، انا الحقها. دوك هكذا نهبطوا الكوتش باذن الله ان شاء الله. نروحوا دوكا دوكا. هي على كل حال باش ما نقول لك ماهيش واعرة، والله واعرة يا coach، حق ربي غير واعرة. نروحوا دوكا دوكا وال vélo مازلت ما عرفتش ال comportement تاعو، ربي يستر. اروح نعطيك من هنا. Début لازم نكوبي شوي، ما نروحش tout droit، sinon على بالك la pente بزاف وما عنديش وين تفريني. والله غير طول الواد هارونا عاد وين نبدا. على بالي. هيا على بركة الله. واو الله يبارك. اي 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 المهم نقول لك la conclusion. شوف قبل ما نقول لك la conclusion قال لك شنو la partie première partie هذيك شت كي تفريني والله ما فريني والله قبل ما تقدرش اصلا تفريني، عندك كي تونجاجي فيها لازم حتى تخلص واحد la partie و la partie ديك جاية في حاشا تما كون تروح من طيح من تروح من طيح من تما وشني لازم تقعد contrôler هو ال vélo شني ال pneu l'arrière ناقص شني هكذا رايحة جاية ال vélo تهرب منا شوية تبغى طيش من نعاود نقلبها من تعاود من حتى لحقت البلاصة هذيك كنا فريني. المهم première impression مليح مليح والله غاش كمل البيالات والله غير شوف غير نضربك به نعلقك. المهم صحة فطوركم، تهلاو في رواحكم، السلام عليكم.